السلام عليكم خوتي وخواتاتي، نتمنى كاع تكونوا بخير وصحة جيدة ان شاء الله وتكونوا في احسن الاحوال. اليوم جبت لكم فيديو جديد تاع brownies كيطلع هائل ما شاء الله كما كتلاحظوا في الفيديو. وداك ما شاء الله داك الفستق هو اللي كيزينو، كيعطي داك النقر كما نقولوا خضر، كيجي ما شاء الله. وما نطولش عليكم الفيديو ونوريكم ان شاء الله الوصفة والطريقة ديالو، ونتمنى تجربوها. هاد الوصفة كتجي اقتصادية ما شاء الله وزوينه هائلة ما شاء الله. ونمشيو للوصفه دابا. هنا عندنا زبدة ممتازة تكون 350 غرام، وشوكولا ممتازة 900 غرام تكون 55%. عندنا سكر سنيده 600 غرام، عندنا واحد 10 البيضات يكونوا كبار، كانوا صغار ديال 12 بيضة، هذا على حسب كادر 60 على 40. هنا عندنا الدقيق 500 غرام يكون مغربل، وخميره كيميائية 10 الغرامات، وفواكه جافة عندنا 500 غرام. يعني درت الفستق ودرت الكركاع، 70 غرام تاع بودر كاكاو. ونمشيو للطريقة دابا ديالو. غادي ندوبو الشوكولا هي الاولى مع الزبدة bain-marie ولا micro-ondes. كنشدو البيض هو الاول مع سنيده، نضربهم بزاف تدوب سنيده. وبالنسبة للخميره كيميائية يعني كتجيكم واحد ال sachet وزيدوا واحد 2 غرام، يعني ال sachet حمراء. كاين اللي سحبت له 10 ديال ال paquet الساشيات خميره بزاف، فهمت؟ ولا كيك هذاك ما ولاش brownies. يعني يدير sachet وحده يعني فيها 8 غرام، نزيد واحد 2 غرامات. بغيت دير غير sachet وحده في هاد العبار اللي عطيتك، تقدر دير غير هاد العبار اللي عطيتك دير فيه sachet، هي تجيك 10 الغرامات. من بعد ما كدوب ثانية تخدم بزاف، كنزيدو الشوكولا والزبده اللي دايبين bain-marie، ونخلطو بشوية بشوية حتى نساليو. وبالنسبة اللي ما بغاش يدير الفستق يقدر يكتفي بالكركاع، اللي ما بغاش يدير كاع لا كركاع لا فستق لا حتى حاجة، يقدر يدير pépites chocolat هكا، حبيبه شوكولا لداخل، حتى هو راه كيجي زوين. كنشدو دوك النواشف كاملين اللي درناهم، بودر كاكاو، فواكه جافة، خميره كيميائية، الدقيق مغربل، نخلطوهم هكا غير بيدينا وكنزينهم على الخليط. يعني وصفه سهلة مهله تخدمها غير من الدار وناجحة 100%. صافي كنخلطو مع الخيط الاول غير بشوية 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 بشوية. وبالنسبة لهنا الشوكولا يعني ممتازة بزاف، 73% تاع الكاكاو، يعني غادي تجي مرة شوية مزيان ولكن مزيانه، فهمت؟ يعني كنبيعوها بالثمن هنا شوية، داكشي علاش. وبالنسبة نتوما بغيتو مثلا ديروا مثلا تخلطوا نص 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 chocolat spécial نص عادية تقدروا، ولكن العادية كتجي فيها السكر، يعني غادي تنقص واحد 150 غرام تاع سنيده، فهمتوا؟ بقاش ديك الشوكولا 5 sur 5 كتجي حلوة شوية يعني عادية، اما ال spécial كتكون مرة كتعطيها مروريه. وزبده spécial يعني ضروري ديروا زبدة spécial، ما ديروش ديك العادية، يعني ديك العادية راك ما فيها لا بنه لا حتى حاجة. ديروا بغيتو تطلعوا شي حاجة زوينة تخدموا spécial. شحال من مرة كتكون وصفه يعني ناجحة 100% وكتمشي دير فيها العادي، كلشي عادي ما كتصدقش، ما غاديش تطلع لك بهاد كيما نقولوا بهذا الشكل، يعني كتجي عاقده مزيان وما كتعطيش ديك ال résultat اللي راك باغيها. صافي كنخويو في الكادر 60 على 40، درت له هنا papier cuisson ودرت له شوية زبدة من التحت هكا غير عادية، شوية زبدة في الكادر باش يلصق داك papier cuisson. خدمت اللي بغا يدير السلوفان مثلا في الكادر يدير عليه ال cellophane وال scotch راه يقدر، اللي ما عندوش، بالنسبة اللي ما عندوش papier cuisson في الدار يدير هاد الطريقة نتاع السلوفان ويشدو بالسكوتش. دابا اللي نطرحو على 170 عندك 18 دقيقة. انا هنايا كنفاتلو شوية ديال الطياب باش يجيكم يعني لداخل تبان، يجي بحال fond de chocolat. هذا يعني brownies باش يجيكم زوين هائل ما شاء الله. دير له 170 تكون 18 دقيقة، 19 دقيقة خرجو صافي. انا بحال هنايا كنت خدام لها شوية، بحال اللي فات واحد 2 دقائق ولا، يعني نتوما ما تفوتوش الطياب، ديروا 170 18 دقيقة 19 دقيقة صافي حيد. مبقاش ملي كيفوت الطياب ديالو كيولي كيكة، ما كيبقاش brownies، فهمتوا؟ حنا بغينا يكون عندنا brownies ماشي كيك ولا شي حاجة. وبالنسبة للتقطيعه اللي بغيتو نتوما تقطعوا تقطعوا، انا قطعته هكا مربع وعبرت. بلونكيطه، يعني قطعته هكا مربع، جا هائل ما شاء الله. ونتمنى يكون الفيديو عجبكم، وبالصحه والراحة، ونتمنى يكون الدعم ديالكم، وبارطاجيو مع الحباب وخوتكم ان شاء الله باش يستافدوا. ومرحبا بالجميع، واللي احتاج شي حاجة يخليها لي في ال commentaire، اللي ما فهم شي حاجة يخليها لي في ال commentaire. ونتمنى انا يكون الشرح ديالي مفهوم معكم، وتبارك الله عليكم والله يحفظكم، ونتلاقاو في فيديو ان شاء الله قادم، ومرحبا بالجميع.